السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذه اللي غادي نشوفوا فيها اون بارتي ان ايشانتيون ديال Antigone اللي هي لا بيس دو تياتر ديال لا بروميير اني دو باكالوريا. في هذا الفيديو غادي نوريكم لا ميثود كيفاش كيخدموا لي بروف في كور دو سوتيان، ومن بعد هذا الفيديو غيكون بامكانكم تجاوبوا على معظم الاسئله اللي غتطرح لكم في لا بارتي ديالنا اللي غادي نشوفوا اليوم اللي هي لو برولوج. نبداو. Antigone. Un décor neutre, 3 portes semblables. Au lever du rideau, tous les personnages sont en scène. Ils bavardent, tricotent, jouent aux cartes. فأنا عندنا ان ديكور اللي هو نوتر. الديكور اللي كان عندنا فوق المسرح كان هو كتبان عليه انه ديكور اللي هو محايد، اللون ديالو سامبل، يعني ما كايناش شي حاجه اللي هي مثيره للانتباه. 3 بورت سومبلابل وثلاثه ديال الابواب اللي هي متشابهه. او لوفي دو ريدو، ومن يطلع عندنا الريدو طلع الستار ديال المسرح ديال الخشبه. تو لي بيرسوناج سون اون سين، يعني ماشي طلع عندنا الستار هذا باش يدخلوا الناس، نو راهما ديجا داخلين الشخصيات ديالنا. il bavard فكانوا كيهضروا كيترتروا ترتره il bavard يعني كانوا كيهضروا. تريكوت كانت وحده كتصاوب تريكوات، كتصاوب بالقطن بالصوف تريكوات. جو او كارت كانوا كيلعبوا كارطه. فهنا الا ردينا البال في هاد لافراز هادي من هنايا حتى لهنايا، هادي راه سي اون انوميراسيون. لو بروغ سو ديتاش، فلو بروغ كان واحد من بين الشخصيات كان وسط منهم. سو ديتاش فهو خرج داتر عليهم، خرج من الجانب ديالهم اي سافونس وتقدم. الوغ لو بروغ، لو ديسكور ديال لو بروغ هو هذا اللي غادي نبداو دابا. فوالا سي بيرسوناج فون فو جوي ليستوار دونتيغون. ها هما هاد الشخصيات اللي غيلعبوا لكم الدور او الادوار ديال اش ديال القصه ديال اونتيغون. اونتيغون فهنا اونتيغون كيدوي لينا على القصه، على لو تيتر ديال اش ديال لا بيس دو تياتر، ولكن هنا اونتيغون هنا ولات عندنا الشخصيه، ولا عندنا لو بروميير بيرسوناج ديالنا او ليغوين ديالنا ديال لا بيس دو تياتر. اونتيغون سي لا بوتيت ميغر كي ايت اسيز لابا، فهي تلك الصغيره الضعيفه، يعني ضعيفه في الحجم ديالها، دونك كي ايت اسيز لابا اللي باركه هناك. اي كي نو دي ريان، ومن بين الشخصيات اللي ما كانت كتقول والو، تقين كانت سيلونسيوز. الاخرين فهنايا ملي شفنا حنايا في لا ديداسكالي في الاول قال لنا il bavard، كلهم كانوا كيهضروا، ولكن هذه مالها نو دي ريان. elle regarde droit devant elle، وكانت كتشوف امامها، يعني كتشوف بطريقه مباشره قدامها. elle pense qu'elle va être Antigone. معايا؟ دونك فهنايا elle هي كنركزوا وننسيست سور لو بيرسوناج elle. جينا عاوتاني هنا بدينا لا فراس الثانيه بديناها ب ال، ولا فراس الثالثه عاوتاني ال. فهنايا هاد لو مو هذا الا رديتو ليه البال راه ريبيتي فين او ديبي دو شاك فراز. لو مو اي ريبيتي او ديبي دو شاك فراز. فخاصنا نقولوا فوالا راه عندنا هنايا اون انافور، هادي كنسميوها اون انافور. ولا ردينا عاوتاني البال عاوتاني هنا عندنا ال بونس. Et encore une fois, ici, elle pense. فأنا غادي نهضروا على une répétition. عارفين عندنا une répétition. فأنا عندنا انافور لا ميم فراز فيها اش او لي ميم زينونسي او لي ميم اكسبرسيون سي فولي، فيهم دي انافور وفيهم عاوتاني هنايا اش عندنا دونك une répétition. qu'elle va être Antigone tout à l'heure، انها غادا تكون Antigone من بعد. فهي دابا الشخصيه ديالنا اللي كتفكر في الدور ديالها اللي غادا تكون فيه Antigone. elle va surgir soudain de la maigre، فهي غادا تخرج، غادا تنباتق لينا وكانه شي ضوء، غادا تخرج لينا فجاه من هاد لا ماغر ضعيفه، ولكن راه غادا دير شي حاجه اللي هي مغايره للحجم ديالها. دونك سي بارادوكسال. دو لا ميغر جون في، فمن هاد الشابه هادي الصغيره اللي كانت ضعيفه، نواغود اللي هي سمراء اللي هي سوداء جايه من نوار، اي غونفيرمي واللي هي منغالقه على راسها، يعني ما كتهضرش مع الاخرين وما عندهاش ما كديرش علاقات مع الاخرين. كو بيرسون نو بروني او سيريو، واللي حتى شي شخص ما كان كياخذها بجديه، يعني هضرتها ملي كدوي حتى شي واحد ما كيتسوقها، حتى شي واحد ما كيقول هادي راه كتهضر بصح، كلشي كيسحبها غير كتسطى. Dans la famille, il se dressait seul en face du monde. وغادا توقف وحيدة، غادا توقف بوحدها، يعني هي بوحدها غادا تواجه. seul غادا توقف وحيدة en face du monde، أمام العالم. ما خديناش العالم بصيفته،
كعالم كرة أرضية، ولكن أمام جميع الناس اللي غيكونوا ضد ديالها غتوقف أمامهم. فهنا seul et monde فهما deux antonymes. فهنا كنهضروا على antithèse. seul en face de crayon. فهنا عاوتاني عندنا seul وعندنا ندير غير اون بارتي منها وعندنا seul. C'est une répétition. En face, ou là, ouais, voilà, c'est une répétition. En face de crayon, son oncle, فهو crayon, les wa, الخال ديالها, qui est le roi, اللي هو الملك. Elle pense qu'elle va mourir, فهي كتفكر في انها راها غادا تموت. Qu'elle est jeune, فانا شوف عاوتاني عندنا qu'elle va mourir, qu'elle est jeune, et qu'elle aussi. فانا نقدروا نقولوا la répétition على qu'elle. لا بغينا كي ماشي هذا هو le plus important في هاد لا فراز هادي. Qu'elle est jeune, et qu'elle aussi, elle aurait bien aimé vivre. فهي كانت كتفكر في انها غادا تموت، وعلى انها شابة، وعلى انه ايضا كانت كتفضل انها تعيش. يعني بالرغم منها هي كتفضل انها تعيش، ولكن راهي فا موغير. فهنا كنهضروا على عاوتاني اون انتيتيز. فين عندنا موغير، وعندنا هنايا فيفغ، الموت والحياة الا بغينا، ولا انها تعيش. فعندنا جوج كلمات اللي هما ولا جوج الافعال اللي هما مضادين. مي il n'y a rien à faire. ولكن هذه جملة هي كلي. سي لو سور، سي لو ديستان. واخا هي تبغي تعيش، ولكن راه ما كاين ما يدار. سي سون ديستان هذا، ماشي هي اللي كتحكم به. Elle s'appelle Antigone. فهي سميتها Antigone. Il va falloir qu'elle joue son rôle jusqu'au bout. راه واجب عليها انها تقوم بالدور ديالها، تلعب الدور ديالها اللي هو ديال اونتيغون، ديال هاد الشخصيه هادي حتى للنهايه. هاد لي 3 بوين دونك سا فو دير انها راهي فا موغير، بالرغم كيف ما بغا يكون لو سور ديالها، لو ديستان ديالها، لا فاتاليتي ديالها، فهي ديريكتومون راها elle va mourir. اي depuis que ce rideau s'est levé، ومن الوقت اللي تهز فيه هاد لو ريدو ديالنا حنايا، الستار ديالنا، elle sent qu'elle s'éloigne d'une vitesse vertigineuse. فهي كتحس براسها غادا كتبعد بواحد السرعه فائقه. une vitesse vertigineuse. فهنا كنهضروا على السرعه اللي هي فائقه اكثر من الوصف. فهنا كندويو على ليبربول. دو سا سور إزمان، يعني من كتبعد من الاخت ديالها، كي بافارد الاخت ديالها اللي كانت كتهضر كي بافارد ايغي افيك ان جون هوم. فالاخت ديالها اللي كانت كتهضر وكانت كتضحك مع ان جون هوم دو نو توس، ومنا حنا كاملين. نو شكون هو نو كترجع لينا ايوا اون روج، كترجع على لو برولوج. اي نو اوتون كو سبيكتاتور، اوتون كو ليكتور، يعني حنا المتفرجين اولا حنا القراء مع لو برولوج. فاحنا كاملين نو توس كي صار اللي حنا هنايا لا ترونكيل على ريغاردي، وحنا هنايا غير كنجايين نتفرجوا فيها ولا جايين نشاهدوها ولا جايين نشوفوها. دو نو عاوتاني نو حنايا اللي حنا كقراء كمتفرجين، ومعانا لو برولوج كي بارل كي نافون با ا موغير سي سوار. حنا اللي ما غاديش نموتوا، ما محكومش علينا بالموت، ما واجبش علينا نموتوا في هذا المساء هذا. alors le jeune homme avec qui parle la blonde، الشاب اللي كانت كتهضر معاه شكون؟ لا بلوند، سميتها اللي هي الشقراء الجميله، لا بيل، لوغوز السعيده، اللي هي ازمان. انا ملي كنهضروا على ازمان، ولكن هنا هاد لا بلوند الشقراء والجميله والسعيده هادي راه سي اون انوميراسيون. ازمان سي ايمون، يعني الشاب اللي كانت كتهضر معاه راه هو ايمون. لو فيس دو كرايون اللي هو الابن ديال كرايون، يعني هو ولد خالتهم، و او ميم طون فهو اللي غيكون غنشوفوها من بعد الخطيب ديال انتيغون. لو فيس دو كرايون elle est le fiancé d'Antigone، هو اللي خطيب يعني اللي هو خاطب انتيغون. tout le porté vers إزمان، فجميع الاشياء كل شيء كيقودوا عند إزمان، يعني عنده بزاف تاع النقط مشتركه مع إزمان. سونغو شنو هما النقط المشتركه؟ سونغو دو لا دونس، الذوق ديالو في الرقص، اي دي جو، والذوق ديالو في اللعب في النشاط. سونغو دو بونور، والذوق ديالو في السعاده في الفرح، اي دو لا ريوسيت، وديال النجاح. سا سونسواليتي اوسي، والاحاسيس ديالو، الشعور ديالو، ليسونس يعني الحواس ديالو كاملين، فهما كاملين هادشي كيقودوه عند إزمان. كار إزمان est bien plus belle qu'Antigone، حيت مع هنايا إزمان est bien plus belle qu'Antigone، فهنا عندنا une comparaison. هاد لا فراس فيها اش؟ une comparaison.
Alors, عندنا هنايا une comparaison. حيت ما هي ازمان اكثر جمال من اونتيغون. Et puis, un soir, ومن بعد واحد المساء, un soir de bal. فهنا عاوتاني عندنا un soir, deux mots répétés. فهنا علاش كنهضروا على une répétition. Et puis un soir de bal, واحد الأمسية راقصة où il n'avait dansé qu'avec Ezmen اللي هو ما رقص فيها مش طاح فيها غير مع Ezmen. Un soir عاوتاني تعاودات عندنا un soir où Ezmen avait été éblouissante اللي فيه Ezmen كانت جذابة فاتنة مشرقة رائعة. إلا خديتو المعنى تاع مشرقة غادي تقول لي c'est une métaphore أو لا حتى de l'hyperbole. C'est une métaphore hyperbolique. Oui, d'accord. حنا غادي ناخدو غير من الكوتي ديال كثيرة الجمال يعني فائقة الجمال. فأنا غادي نقولو c'est de l'hyperbole. Dans sa nouvelle robe في اللبسة الرائعة اللي كانت لابساها في الكسوة اللي كانت لابساها. Il a été trouvé Antigone, فهو التجأ لأنتيغون شاهد أنتيغون qui rêvait dans un coin اللي كانت كتحلم اللي كانت كتخمم في واحد الزاوية comme en ce moment كالآن. يعني هذه تاهي سي une comparaison يعني ذاك الوقت كيف ما كانت في ديك الحالة كيف ما هي عليها دابا سور سان كيف ما كيشوفوها ولا كيف ما قال لنا عليها أنها كانت باكا. Ses bras entourant ses genoux فهي باركة واليدين ديالها مدورين على ركابها. Ses yeux graves والاعين ديالها اللي كانت كنقولوا graves يعني كانت خارجه الاعين ديالها اللي كانت مثلا كتشوف بجديه. Non. Donc ses bras entourant ses yeux, ses genoux, donc et il lui est demandé d'être sa femme. اطلب منها انها تكون الزوجه ديالو. Personne n'a jamais compris pourquoi. حتى شي واحد ما فهم علاش. Antigone a levé sans étonnement ses yeux. Antigone رفعت الأعين ديالها بدون اندهاش. Sans étonnement ما كانش فيها حس الاندهاش. Ses yeux graves اللي كانوا بجدية sur lui et lui a dit وقالت لي oui avec un petit sourire triste بواحد الابتسامة حزينة. ابتسامة حزينة. واش كاينة شي ابتسامة حزينة؟ ça on appelle ça l'oxymore. يعني ان بارادوكس عندنا حنايا في سميتو في الاحاسيس بين هاد جوج الكلمات اللي عندنا سوغير او تريست. لوركستر اتاكي اون نوفيل دانس. فبدات عندنا الاوركسترا الفرقه الموسيقيه دارت عندنا واحد الاغنيه اخرى راقصه. ازمان غياو ذكرى ازمان كاع ما تسوقات لا دوموند اللي دارها ايمون الانتيغون للزواج. فهي بدات كتضحك حتى انه الذكرى كانت كتسمع فرقعات ديال الضحك. ça c'est de l'hyperbole. Là-bas هناك au milieu d'autres garçons des autres garçons وسط اطفال او شبان اخرين. Et voilà maintenant lui elle allait être le mari d'Antigone وهو دابا elle allait être غادي يكون هو الزوج ديال أنتيغون. Il ne savait pas, il ignore, a dit c'est une litote. Il ne savait pas, il ignore qu'il ne devait jamais exister de mari d'Antigone على انه راه ما خاصوش يكون نهائيا فوق هاد الارض هادي ما خاصوش يكون وجود نهائيا الان ماري d'Antigone. هادي قلنا عليها سي اون ليتود نديرها. Il ne devait jamais exister de mari d'Antigone. ما خاصوش يكون نهائيا ما خاصوش يكون وجود نهائيا لشي زوج ديال أنتيغون sur cette terre على فوق هذه الأرض. et que ce titre princier على أنه هذا اللقب هذا الأميري هذا اللقب هذا الكبير lui donnait seulement le droit de mourir وما كيعطيه غير الحق في الموت أنه ما غادي يأدي به من بعد غير الموت والوفاة. Cet homme robuste هذا الرجل هذا اللي هو صلب solide robuste aux cheveux blancs يعني اللي شعره شايب كي ميديت لا اللي كيفكر اللي كيتأمل هناك près de son page قريب من المساعد ديالو. c'est crayon فهاد الشخص هذا ما هو إلا crayon. c'est le roi هو الملك. elle a des rides عنده تجاعيد في الوجه ديالو. il est fatigué فهو متعب. il joue au jeu difficile de conduire les hommes فهو كان كيلعب اللعب
سميتو الصعب اللي هو قيادة الناس. واش قيادة الناس هي لعب؟ ماشي لعب، غادي نقولوا لها اون ميتافور. فهو ما كانش كيلعب، فهو est en train de contrôler, conduire. Donc اش غادي نقولوا هنايا donc c'est une métaphore. Avant du temps d'Édipe, قبل من الوقت ديال اش ديال إيديب، quand il n'était que le premier personnage de la cour، مني كان هو الشخص الاول مثلا في المحكمه في البلاط الملكي، مني كان هو مثلا امير او لا ماشي امير، هو رئيس مثلا ديال القضاة. il aimait او لا il aimait la musique، فكانت عزيزه عليه الموسيقى، les belles rayures، الكتب الجميله، les longues flâneries chez les petits antiquaires de Thèbes. فهو كان عزيز عليه انه الموسيقى، عزيز عليه انه يقرا الكتب، عزيز عليه انه يمشي عند اصحاب البازارات، الناس مثلا اللي عندهم الاشياء القديمه، لي زونتيكير، اشياء اللي هي اونتيك. فهنا عندنا اون انوميراسيون، الناس اللي عندهم اشياء اللي هي قديمه بزاف وعندها قيمه كبيره اونتيك. مي إيديب اي سي فيس سون مور، ولكن إيديب والاولاد ديالو فراهما ماتوا. Il a laissé ses livres، خلى الكتب ديالو، ses livres، هاد لي livres. Ça revient ندير انايا en rouge sur les belles rayures. Ces objets والاشياء ديالو، il a retroussé ses manches وقفض على الكمام ديالو، il a pris leur place وخدا المكان ديالهم. المكان ديال من leur place، donc la place ديال إيديب en tant que roi et la place ديال ses fils Étiocle et Polynice en tant que roi. Donc quelquefois le soir في بعض المرات في المساء il est fatigué، فهو تعب، il se demande s'il n'est pas vain de conduire les hommes. واش هي ماشي شي شيء اللي هو مضيع الوقت، شي حاجه اللي هي بدون قيمه. دونك كنقولوا شي حاجه اون فان او لا افولو، يعني مشات ضيع الجهد ديالو. واش هو ما كيضيعش غير الجهد ديالو على الخاوي. دو كوندوير لي زوم، انه يقود الناس. سي سولا ني با ان اوفيس سورديد، الا ما كانش هذا اوفيس هي واحد المهمه، واحد العمل سورديد اللي هو حقير، كون دوا ليسي ا دوتر، اللي خاصنا نخليو الاخرين بلو فريست، اللي هو بلو فروست، اللي هما اخرين اللي ممكن انهم تكون عندهم الفظاظه في التعامل ديالهم، اللي كيكونوا انهم مثلا قباح في التعامل ديالهم. اي بي au matin des problèmes précis se posent. الصباح مشاكل خاصه، مشاكل محدده كتطرح، qu'il faut résoudre، اللي خاصنا اننا حنا نحلوها. اي il se lève tranquille comme un ouvrier، فهو كينوض بهدوء comme un ouvrier وكأنه عامل. فهنا كنهضروا على لا comparaison crayon اللي هو لو روا كيولي وكأنه عامل au seuil de sa journée، في عتبة يومه، يعني في بداية يومه. يعني كينوض باش يحل هاد المشاكل هادي à résoudre، يعني المشاكل اللي خاصها تحل. لا vieille dame qui tricote، المرأة الكبيرة، لا vieille الشيخة إلا بغيتو، أو المسنة. دام كي تريكوت، كبيرة اللي هي كتصاوب دي تريكو، كتخدم بالصوف. اكوتي دو لا نوريس، اللي كانت واقفة بجانب لا نوريس المربية، كي ا élevé لي دو بوتيت، يعني اللي ربات هادوك الجوج لي دو بوتيت. شكون هما لي دو بوتيت اللي كنهضروا عليهم هنايا؟ فهنا كنهضروا على أنتيغون اي إزمين. سي Eurydice. Eurydice هي هاد لا vieille dame كي تريكوت. لا femme de crayon، فهي الزوجة ديال من؟ ديال كرايون. Il tricotera pendant toute la tragédie، وهي راه غادا تبقى تخيط، تصاوب ماشي تخيط، كتحيك، كتصاوب تريكوات pendant toute la tragédie، في هذا الوقت كامل اللي خدامه في هذه المسرحيه هذه اللي كتنتمي لينا لا tragédie moderne، jusqu'à ce que son tour vienne de se lever et de mourir، حتى يجي الدور ديالها والوقت ديالها انها توقف حتى هي وانها تموت. Elle est bonne، digne، aimante، فهي سيده اللي هي طيبه، سميتها كريمة محترمة، et aimante ومحبة. فهنايا عندنا une énumération. Elle ne lui est d'aucun secours، فهي ما كتعاونو في حتى شي حاجة. lui c'est Crayon، c'est le roi. d'aucun secours، Crayon est seul، Crayon وحيد.
seul عاوتاني c'est une répétition ولكن اللي غنردو مع البال هي seul avec c'est de l'oxymore. Et là, il dit, ah, monsieur, c'est une répétition. Oui, seul et seul. Ok, أنا كنركز على l'oxy ou la loxique ولا كيف يقولوا لا l'oxymore. فهنا l'oxymore ديالنا فين كيبان كان وحيد ومعها. وقلنا با مال دو فوا كنقدروا نستخدموا هذا كنت غير بوحدي في الدار مع الام ديالي. واش كنتي بوحدك ولا مع الام؟ كنتي بوحدك عندها معنى، كنتي مع الام عندها معنى اخر. فاهمين؟ دونك فهنا سي de l'oxymore. Donc son petit page qui est trop petit فهنايا seul avec فهو كان غير وحيد مع المساعد ديالو son petit page فمساعد اللي هو صغير qui est trop petit اللي هو صغير بزاف في السن et qui ne peut rien non plus pour lui وحلي حتى هو non plus حتى هو ne peut rien ما يستطيع يدير حتى شي حاجه اللي هو pour lui عاوتاني هنا راه سي لو روا. Ce garçon pâle هذا الطفل او هذا الشاب الشاحب يعني مزنق là-bas هناك au fond في الداخل يعني في القاع كي غاف ادوسي او مور يعني اللي كيحلم واللي هو عاطي بالظهر ديالو للحائط متكي على الحائط سوليتير وحيد سي لو ميساجي. هذا الشخص هذا اللي هو لو ميساجي المرسول ديالنا اللي غيجيب لنا شي خبر. سي لوي كي فياندغا انونسي لا مور ديمون اللي هو اللي غادي يجي يعلمنا بالموت ديال من ديال ايمون. تو تالور ايمون اللي هو الخطيب ديال اونتيغون واللي هو الابن ديال كريون. Donc tout à l'heure. C'est pour cela qu'il n'a pas envie de bavarder. وهادشي علاش هو ما باغيش يدوي عنده خبر سيء ما باغيش يهضر ما باغيش يتحدث مع الاخرين ما باغيش يترتر. Ni de se mêler وما باغيش يتدخل aux autres انه يتدخل في الاخرين. Il sait déjà عارف déjà 3 points عاوتاني كيف ما قلنا في الاول كانت كدل لنا على لا مور فانا كدل على لا مور ديال من ديال ايمون. Enfin ces 3 hommes رجوا وفي الاخير هاد 3 الرجال رجوا يعني اللي لابسين الاحمر او لا عندهم شي حاجه اللي هي حمراء يعني رجوا كيجوا او كارت اللي كانوا كيلعبوا كارطه. leur chapeau sur la nuque وعندهم دوك الطرابش ديالهم sur la nuque على la nuque pardon على العنق ديالهم. ce sont les gardes فهما الحراس. ce ne sont pas de mauvais bougres فهما ماشي أناس سيئين. ce ne sont pas يعني علاش استخدمت انا ne sont pas ou mauvais donc هنا عاوتاني c'est une litote. عندنا ne pas la négation c'est une litote fin de la phrase a dit donc le fait de dire moi pour suggérer plus. donc ils ont des femmes des enfants et de petits ennuis comme tout le monde. فهنا ils ont des femmes عندهم نساء وعندهم اطفال وعندهم حتى هما مشاكل. فهذه غادي نقولوا لها حنايا une énumération. mais un autre point comme tout le monde عندهم مشاكل بحال جميع الناس. وهنايا راه حنا دخلنا un outil de comparaison ولا عندنا une comparaison. mais ils vous empoigneront les accusés le plus tranquillement du monde. ولكن راهم ممكن يقبضوا ليكم لينا حنا. دابا في الاول كان قال لنا نو يقبضوا لينا حنا الا بغينا حنا يديروا لنا القبض امبوانيي. دونك امبوانيي كلكان ليغوتي كلكان. دونك فهذا من الممكن انهم يقبضوا لينا لي زاكوزي المتهمين لو بلو ترانكيلمون دو موند يعني باكثر هدوء. فهنا نقدروا نقولوا عاوتاني ايبربول اكثر هدوء في العالم يعني كيبقاو هادين لا يحرك لهم ساكنا. tout à l'heure ils sentent لا فهمايا كيحسوا كيشموا الحواس عندهم ماشي حاسه كيلمس ولا الحواس كاملين كيقدر يشم يقدر يمس يقدر يذوق دونك جميع الحواس ديالهم لا اللي هو التومه لو كوير اللي هو الجلد إلى ذا روج حتى الشراب الروج الشراب اللي هو الاحمر كندويو فهنا عندنا اون انيميراسيون اي qu'ils sont dépourvus وهما مجردين ما عندهمش واحد الحاسه de toute imagination. عندهم الاحساس انهم يحسوا بالتومه ويحسوا بالجلد باللمس ديالو مثلا ولا ملي كيلبسوه وملي كيشربوا حتى هما كيسكروا كيشربوا عادي بحالنا كيشموها ولا كيشربوها ولا كيديروها يعني جميع الحواس البشريه عندهم الا الحاسه اللي هما انهم ما عندهمش ايماجيناسيون ما كيتخيلش ما كيأولش ما كيزيدش من راسو. Ce sont les auxiliaires toujours innocents فهما المساعدين
les auxiliaires, toujours innocents اللي دائما بريئين et toujours satisfaits ودائما راضيين بالحياة ديالهم de même بالأنفس ديالهم de la justice راضيين بالأنفس ديالهم وراضيين باش بالعدالة بالقضاء وبالعدالة pour le moment وفي هاد اللحظة هادي jusqu'à ce qu'un nouveau chef de tête حتى لشي لحظة اللي من الممكن يجي فيها شي ملك جديد شي رئيس جديد شي باترون جديد منين لاش للمدينة ديال تب هذه المدينة اللي هما فيها دون مونداتي انه يتعين ويولي ملك ديال البلاد لو اوردون يعطيهم امر دو لاغيتي شكون هو هاد لاغيتي دو لاغيتي هاد ال راه كترجع ليا على كريون يعطيهم امر انه يشدوه حتى هو حتى ما هو اللي كيعطي امر انهم يشدوه ناس اخرين ولكن الا تعين شي واحد اخر يعطيهم امر حتى هما غادي يشدوه سو سون لي زوكسيليير دو لا جوستيس دو كريون حتى هاد اللحظه راهم تابعين الكريون ولكن طلع ملك اخر وقال لهم شدوا كريون شدوا كريون فهما ديما راضيين ما كيتخيل ما كيدير حتى شي حاجه ما كيأولش ما كيزيدش من راسو كيمشي ديما بنفس كيتبعوا الاوامر et maintenant que vous les connaissez tous ce sont les personnages tous عرفنا كاع les personnages اللي غيمثلوا عندنا في هاد المسرحيه هذه ils vont pouvoir vous jouer leur histoire دابا بامكانهم انهم يمثلوا لينا jouer donc leur histoire القصه ديالهم vous c'est à nous يمثلوا لينا حنايا elle commence quoi c'est l'histoire فهنايا نديرها كامله en rouge leur histoire ولا l'histoire ça c'est en rouge elle commence هاد القصه كتبدا au moment où les deux fils d'Édipe الوقت اللي كانوا جوج الاولاد ديال إيديب إتيوكل et بولينيس الاولاد ديالو فالاولاد دابا ديال إيديب اللي عرفنا إتيوكل بولينيس إزمن et أنتيغون qui devait régner sur Thèbes يعني اللي خاصهم دابا من بعد الفتره ديال إيديب تتشوفوا لو ميت d'Édipe فانا من بعد الفتره ديالو كان خاص واحد يحكم شكون هو اللي غيكون حاكم من بعد الملك اللي هو إيديب فهنا غاني شكون هو اللي غادي يحكم شكون هو اللي غيفرض السلطه ديالو سور تيب ان نون شاكان ا تور دو رول فهنا كان خاصهم يحكموا ان نون شاكان داروا واحد لو باكت واحد العقد بيناتهم واحد الاتفاقيه على انهم كل واحد غادي يحكم سنه ان نون يحكم سنه ان نون شاكان ا تور دو رول كل واحد بالنوبه يعني واحد كيحكم عام كيخلي النوبه للاخر se sont battus et entretués فهم قتلوا بعضياتهم قتلوا بعضياتهم et entretués هزموا بعضياتهم قتلوا بعضياتهم sous les murs de la ville تحت الاسوار ديال المدينه اش من مدينه اللي حنا كنهضروا عليها اللي هي تيب إتيوكل الاخ الاكبر ليني au terme de sa première année de pouvoir يعني خدا الحكم إتيوكل من بعد ما اتفقوا انه عامل كل واحد خدا الحكم حيت مع كان هو الاخ الاكبر كان اكبر سنا وبحكم المده ديال سنه au terme de la première année de pouvoir يعني من بعد ما خدا الحكم ديالو سنه كامله ayant refusé فهو رفض de céder la place le pouvoir à son frère انه يخلي المكان يخلي العرش يخلي السلطه من الاخ ديالو اللي هو بولينيس cet grand prince étranger تلات امراء غرباء que Polynice avait gagné à sa cause les Polynice كان ربحهم استطاع انه يربحهم فاش في القضيه ديالو اش المطالبه بالحكم انه كان اتفاق بينه وبين الاخ ديالو رفض فمشى عند امراء اللي كانوا مثلا بالجوار ديالو واستطاع يقنعهم بالقضيه ديال انه هو صاحب حق gagné à sa cause ont été défaits فهما هاد سبعه الامراء كلهم انهزموا devant les 7 portes de Thèbes امام 7 ابواب ديال تيب ديال المدينه ديال تيب يعني هاد 7 الامراء كل واحد بغى يدخل من باب وانهزموا كاملين قدام الابواب والاخوه قتلوا بعضياتهم maintenant la ville est sauvée فهاد اللحظه المدينه تيب مالها راها تعتقات et les deux frères ennemis وهاد جوج الاخوه الاعداء frères ennemis فهنا كنهضروا على جوج اخوه اعداء شيء اللي هو المهم كيوقع في الحياه وكنقولوا مستحيل انه احساس بالاخوه يوصل للعداء فهنا كنقولوا لوكسيمور فهنا عندنا جوج الاشياء اللي هما متضادين فاخوه هو العدو ديالو في نفس الوقت سون مور بجوجهم ماتوا اي كريون لو روا الملك اللي من بعد ما ماتوا هما بجوج ولا لو روا اوردوني كايتيوكل فهنايا عطى الامر ديالو كايتيوكل لانه غير ايتيوكل لو بون فرير علاش حيت ما كان هو الاخ الطيب الاخ الصالح
il serait fait d'imposantes funérailles غادي يديروا على قبلو واحد مأتم جنازة كبيرة imposante يعني اللي هي كبيرة بزاف يعني في مكانة ملك يعني يستحق un ملك un roi mais que Polynice ولكن بالنسبة لبولينيس le vaurien Polynice اللي هو السفاح القاتل لو ريفولتي علاش قال لي فوريا يعني السفاح يعني مشى جاب جنود اخرين وبغى يدخل المدينه بغى يحتلها ودار معركه باش يقتل حراس وقتل مجموعه تاع الناس لو ريفولتي فكان المتمرد على الاخ ديالو اللي جينيرالمون كان هو الملك لو فويو اللي هو مثلا عاوتاني تما كتاخذ لينا معاني بحال اللي هو مجرم اللي هو سفاح واخد حوتاله المهم جينيرالمون واخد حوتاله متمرد وسفاح المهم فنعطيهم لي فهادوك ثلاثه عاوتاني ce sont des énumérations une énumération serait laissé sans pleurs غادي يبقى بدون بكاء et sans sépulture وبدون قبر وبدون جنازة بدون ما يتدفن la proie des corbeaux غيبقى فريسة لاش الغربان et des chacals والبنوءة والكلاب donc فصيلة من الكلاب quiconque osera lui rendre les devoirs funèbres واي واحد بغى يدير ليه سميتو اش كنسميو طقوس ديال الدفن sera impitoyablement puni de mort غادي يتحكم عليه بدون شفقة بالموت غادي يكون العقاب ديالو هو الموت وهذا كنساليو le prologue غادي نمرو maintenant la façon d'expliquer comment on peut répondre aux questions soit des examens soit des évaluations كيفاش بامكانكم انكم تفهموا مزيان وتقدروا تميموريزيو هادشي ويبقى عندكم حتى لا باش من الاخر السنه ماشي غادي تبقى عاوتاني تقرا نو خاصك تكون فاهم خاص يكون عندك ان شيما خاص يكون عندك دي ميثود باش تعقل عليهم وهنا كنقول لكم انه جميع التلاميذ الى استطعتوا انه تجيو عندي لي كور ديالي لي كور دو سوتيان فهادشي غادي يكون عندكم ولي ريزومي ديالكم ما كنعطيهمش هكاك كنعطيهم غير لي زاليف ديالي مالوغوزمون فهنايا خاصهم يكونوا عندكم دو سيت فاسون لا اللي غتساعدكم انكم تجاوبوا على لي ريبونس الوغ اونتيغون on parle du prologue c'est le prologue شكون هو لو برولوغ اولا شنو هو لو برولوغ سي اون سين ديكسبوزيسيون يعني الا كانوا في الاسئله ديالكم طرحوا لكم اون سين ديكسبوزيسيون كتعرف راسك راه كتهضر على لو برولوغ سين ديكسبوزيسيون هما لي بروميير سين دون اون بيس دو تياتر كتقدر تكون السين الاولى وحتى السين الثانيه اللي كتعرف فيهم على الشخصيات في المسرحيات العاديين مثلا مسرحيه عادل الامام اللي حنا تفرجنا فيهم ولا اللي حنا شفناهم اولا في مسرحيات مسرح الحي اللي حنا كبرنا عليه مثلا فهنا كترد البال على انه ما عندكش ان برولوغ ما عندكش واحد الشخص كيدخل يقدم لك القصه ولكن في دوك لي سين الاولين المشاهد الاولين كيبدا يدخل مثلا كل ممثل كيبدا يقدم لنا راسو ماشي كيجي يقول لك انا هو فلان كيجي كيهضر بواحد الصفه اللي انت كتفهم على انه راه مول شركه او لا هو مول الدار او لا راه غير خدام في الدار او لا كيكونوا دي سين كتسمى ديكسبوزيسيون ديال العرض ديال التقديم اللي كنتعرفوا فيهم على الشخصيات فهنا لو برولوغ اشنو دار لينا قال لنا سي اون سين ديكسبوزيسيون ولا لو برولوغ قلنا حنا سي اون سين ديكسبوزيسيون فما هي الا مشهد اللي هو ديال العرض ديال التعرف على المسرحيه اللي عندنا اللي ما كانتش حنا هذه مسرحيه سي اون بيس دو تياتر غير خاصو يكونوا فيها دي ديالوج فيها الداخل ولكن هنا كانت عندنا سو فورم دو ديسكور سو فورم دو تكست هذا لو تكست كان اون بروز كان النص اللي هو سردي ولو لونغاج ديالو كان ان لونغاج كورون كيلكو بار كان فاميلي ولكن لونغاج كورون لو بوت شنو هو الهدف منه الا سالتو نتوما على شنو الهدف علاش داروا لينا ان برولوغ علاش دخل هذا لو برولوغ في الاصل فهو دخل لو برولوغ ا بور رول كان الهدف ديالو الدور ديالو دو بريزونتي برومييرمون بريزونتي لي بيرسوناج دو لينا اون بريزونطاسيون جينيرال ديال لي بيرسوناج لور ستاتut ainsi de suite leur rôle leur destin beaucoup de choses وعاوتاني حاجه apprendre au lecteur القارئ او المتفرج ce qui va se passer donc montrer لو سور يعني شنو غادي يوقع وبين لينا حتى لا فاتاليتي او لو ديستان بين لينا حتى القدر ديال كل واحد حتى شحال من مره قال لنا فلان غادي يموت فلان غادي يبقى فلان غادي يموت اولا شنو غادي يوقع كاع عطانا لنا ديال ثلاثه ديال لي بيرسوناج الوغ لو بيرسوناج ديال لو برولوغ هذاك الشخص اللي هو طلع عندنا سور سين وخدا لينا الدور ديال لو برولوغ
ce n'est pas un personnage de l'intrigue. هذا ما كينتميش لينا للقصه المسرحيه. يعني انت ملي يطلب منك لو بروفيسور ديالك ويقول لك عطيني لي بيرسوناج، ما تجيش تقول ليه لو برولوج وتجي تقول ليه لو كور. نو، عندك دي بيرسوناج اللي هما بريسي. فهنايا هذا لو برولوج هذا ماشي شخصيه، ما كيمثلش معنا المسرحيه، دخل غير باش يقدمها لينا صافي. Donc ce n'est pas un personnage de l'intrigue, donc de la pièce de théâtre. Donc c'est comme un narrateur. خدا لينا الدور غير بحال شي راوي. في الراوي في القصه ملي كنكونوا حنا كندوي كذا، الراوي كيدوي في شي قصه ما كنقولوش راه شخصيه، فكيعطينا غير بعض المعلومات. à qui s'adresse-t-il لمن هو كيوجه الهضره ديالو؟ فكيوجهها لينا حنا كقراء ولا هنا كمتفرجين. il s'adresse aux spectateurs et aux lecteurs، والقراء ديال هاد القصه المسرحيه ولا ديال هاد المسرحيه هادي. لا ديداسكالي، اشنو هي لا ديداسكالي؟ لا ديداسكالي هي هادي اللي دوينا عليها. هادي سي اون ديداسكالي، وجينيرالمون كتكون مكتوبه اون ايتاليك. سافدي كوا اون ايتاليك؟ اون ايتاليك هي مكتوبه عوجه. الا رديتي البال شوف هنا كيفاش مكتوبه، فينا ما نقلبوا. شوف هنا بيرسوناج، طرق الحروف ديالها كيفاش مكتوبه، وشوف هنا بيرسوناج كيفاش مكتوبه. سي تيكري هي كتبان انه مكتوبه ان بو ديفيي، دونك عوجه شويه، وكاين في بعض المرات كيديروا حتى اونتر بارونتيز. مي هنا هادو اللي كنسميو حنا ديداسكالي. لي ديداسكالي كنسميو حنا سون دي انديكاسيون اولا سي اون انديكاسيون اللي هي سينيك، يعني اشارات اولا اشياء كتوقع سور سين. الممثل ما كيقولهمش، الممثل كيديرهم، اولا اضواء كتبدل اولا اشياء كتدار. فانا c'est une indication d'action ديال شي حركه. الا ممثل دخل سلم على شي ممثل ما غيقولش كان سلمت عليه، ولكن جينيرالمون كيديروها هنا اون ايتاليك باش نعرفوها. فوالا، فهنايا كتعطينا معلومات على الحركات ولا اللعاب اللي داروا، او لا تاع على لا ميزون سين اللي كانت تما كاينه، يعني الاشياء اللي تبدلات ولا الاشياء اللي دارت. عندنا هاد لا ديداسكالي دوات لينا، الا رديتو البال كتمكتوبه عندنا ديكور. فهنا الفوق شنو مكتوب عندنا؟ ديكور. فهنا عطاتنا معلومات على لو ديكور. جينيرالمون عطاتنا معلومات اش على لو ديكور. اش قالنا على لو ديكور؟ ركزوا لينا، قال لك ديكور نوتر. فاهمين؟ ديكور اللي هو نوتر اي سامبل. وكانوا 3 بورت سومبلابل. ردوا معايا البال مزيان، قال لك ديكور نوتر اللي هو كان واحد ديكور اللي هو محايد وما كانوش اضواء، يعني كان سامبل. وثاني حاجه قال لك 3 بورت سومبلابل، 3 تاع البيبان متشابهين. علاش؟ هذه راه معلومه مهمه. علاش قالها لينا؟ علاش؟ pour se focaliser sur le discours. حتى ما كون داروا لنا اضواء مبدله، وكون داروا لنا مثلا ديكور اللي هو مبدل، وكاينه اشكال اللي كتبان لنا، وابواب، باب طويل وباب قصير وباب عريض وباب رقيق، غادي نجيو نبداو نقولوا حنايا الممثل غيبقى واقف، هذا كيهضر هو كيشوف كيقول فوالا شوف هذا الباب هذا طويل، علاش داروا هذا الباب طويل؟ شوف هذا الباب عريض، علاش داروه عريض؟ علاش هذا فيه عنده مثلا كوليس؟ علاش هذا كيتحل عنده دو بورت؟ علاش هذا عنده غير اون سول بورت؟ علاش هذا فيه زواقه وعلاش هذا ما فيش؟ فجينيرالمون لا فوكاليزاسيون ديالنا مالها ما غاداش تبقى مركزه 100%، التركيز ديالنا ما غاديش يبقى 100% مع لو ديسكور. فهنا علاش داروا لينا هادشي؟ فباش حنا نركزوا 100% في الهضره ديالو، حيت ما هي مهمه. اللي ما فهمهاش ولا اللي ما تصنتش ولا اللي ما قراهاش فجينيرالمون ما يفهمش شنو واقع عندنا من بعد. دونك pour se focaliser sur le discours du prologue et non pas sur le décor et la lumière. باش نركزوا على الحوار، على شنو قال، ماشي على الديكور ولا الاضواء ولا الضوء اللي كان عندنا لداخل. لي بيرسوناج شنو قال لنا عليهم؟ قال لهم بافارد، تريكوت، يجوو كارت. فهما كانوا غير كيهضروا، يعني كانوا عاديين، كانوا كيهضروا كيتحدثوا، يعني غير انه ما وقع حتى شي حاجه. الوغ لي بيرسوناج كيفاش تذكروا عندنا؟ كيفاش شنو هو لوردر اللي تبع لينا لو برولوج هو كيجبد لينا في هاد لي بيرسوناج هادو؟ لي بيرسوناج سون بريزونتي سولون لور امبورطونس دون لا بيس. فإلا سالوكم نتوما اشنو هو لوردر اللي تبعوا لينا، راه سولون لور امبورطونس، يعني كل واحد جبد لينا بحسب الاهميه ديالو في المسرحيه ديالنا، ماشي جبدهم لينا شكون هو اللي غيبان الاول والثاني سولون لور اوردر كيفاش داباريسيون سور لا بيس دو تياتر اونتيغون. نو، فهنايا تركز لينا بالاساس على اش؟ على لامبورطونس ديالهم. فاول وحده غادي يهضر لينا عليها دونك لي بيرسوناج برينسيبو بالاساس هما الاولين، الربعه الاولين. فعندنا اونتيغون، ازمان، ايمون اي كريون. اونتيغون الاخت ديال ازمان واللي هي الخطيبه ديال ايمون، وكريون اللي هو الاب ديال كريون اللي هو الاب ديال ايمون واللي هو الخال ديال ازمان وديال اونتيغون. فهنا اونتيغون شنو تقال لنا عليها كوم ادجيكتيف؟ شنو هما لي كاركتير اللي عطاونا عليهم؟ قال لها بيتيت، كانت مازال صغيره، ميغر ضعيفه، جون شابه، نوارود سمراء او لا سوداء، واللي كانت هي غونفيرمي، كانت منغالقه على راسها، ما بغات تهضر مع حتى شي واحد.
ازمان شنو عطانا عليها كوم كاركتير شنو عطانا عليها كوم ادجيكتيف شنو قال لها بلوند شقراء بيل الجميله هeureuse السعيده ايمون شنو قال لنا عليه جون شاب جون اوم فيونسي ديال من ديال انتيغون كريون اوم روبوست رجل اللي هو كان صلب شوفو بلون كبير في السن شيباني شعرو ابيض غيدي عنده تجاعيد واللي هو لو غوا واللي كان قال لنا ان مومون دوني كيفيق في الصباح كيلقى مشاكل خاصها تحل وكينوض وكانه عامل يعني كثره المشاغل اللي عنده رداته وكانه عامل مهتم غير بالعمل ديالو ما مهتمش بالحياه ديالو لي بيرسوناج سكوندير الشخصيات الثانويه عندنا اوريديس عندنا لا نوريس عندنا لو باج عندنا لو ميساجي وعندنا لي كار عندنا اوريديس شكون هي اوريديس اللي هي الزوجه لا فام ديال من ديال الكريون فاوريديس كانت قالوا لنا عليها فياي فام مرا كبيره في السن وقال لنا عليها بون دين اي ايمونت كانت طيبه وكانت كريمه وكان عندها كانت محبه فعندنا عاوتاني لو باج اللي هو المساعد واحد الطفل مساعد ديال من ديال الكريون المساعد ديالو ديما كيوقف معاه ترو بوتي كان صغير مازال صغير في السن et ne sert à rien non plus او لا il ne peut rien non plus فهو ما كان كيقدر يدير حتى شي حاجه حتى هو ما كيقدر يدير حتى شي واحد بحال اوريديس il ne lui de qu'un secours فهي ما كانت قادره تعاونو بحتى شي حاجه لوي دوينا انه راه كريون هنايا عاوتاني il ne peut rien non plus حتى هو ما قاد يدير حتى شي حاجه بالنسبه لكريون لو ميساجي شنو قالوا لنا عليه قالوا لنا عليه غارسون بال لي سوليتير فهو كان غارسون بال واحد الطفل او شاب كان شاحب مزنق سوليتير كان وحيد و سي لوي كي فا انونسي لا مور ديال من ديال ايمون هو اللي علمنا بالموت ديال ايمون دونك اي سون ولا لي غارد قال لنا عليهم دي زوم روجو اللي لابسين الاحمر ولا هما شكلهم حمرين ولا جو سي با روجو اللي هما عندهم اشياء اللي حمراء اي سون كوم تو لو موند هما كانوا بحال جميع الناس فعاديين وناس عاديين مختلفين بحتى شي حاجه لا نوريس elle a élevé les deux petites فلا نوريس هي اللي ربات لينا جوج صغيورات كل ما جوج صغيورات اللي هما انتيغون اي ازمان لا توناليتي اللي عندنا في هذا لو باساج هذا كامل اللي قريناه اللي سالكم لو بروف على لا توناليتي لو طون لو ريجيستر ديال هاد لا بارتي هادي فحنا عندنا اون توناليتي اللي هي تراجيك تراجيك يعني مأساوية فيها موت فاوتوماتيكمون غادي تكون عندنا واحد غتكون عندنا دي جون كي فون موغير فيغ لا فان لو ديستان ديالهم اللي هو لا مور فانا كنهضروا على انتيغون كي فا موغير ايمون اللي غيعلمنا به حنا لو ميساجي اوريديس غيعلمنا بها لو كور اللي هو شخصيه ماشي من الشخصيات اللي عندنا لو كور واحد الشخصيه اللي كتدخل عندنا كتعطينا لي زانتربريتاسيون اولا لو كومبورتمون ديال لو بوبل ديال تيب جينيرالمون غنشوفوه من بعد دونك اوريديس اللي هي الزوجات فهي هي غادا تموت عندنا ثلاثه ديال الشخصيات غادي يموتوا اللي منهم ابنه الاخت ديال كريون والابن ديال كريون والزوجه ديال كريون يعني كريون غيبقى بوحدو في الحياه هادي غيموت ولدو غادي تموت مرتو les anachronismes شنو هما les anachronismes donc ce sont des outils des mots qui donnent un cadre contemporain ça veut dire quoi un cadre كونتمبوران يعني كنعطيو واحد الاطار زمني معاصر يعني كنعطيو حنا بعض الاشياء ما كتنتميش للزمن ديالها بحال دابا القصه في لا بريزونطاسيون ديالها تكونوا شفتوها في لي كلاس ديالكم فهي سي اون انتيكيتي غريك ça veut dire quoi une antiquité grecque فهي قصه قديمه اغريقيه يونانيه اللي بغيتو يعني قديمه ديال العصر القيصر او قبل من عصر القيصر ب 442 عام ولا 444 عام قبل من الميلاد فهاد العصر هذا اللي هو تخيلوا معايا غير نتوما 400 عام قبل من الميلاد والناس كتلعب كارطه سا سي ان اناكرونيزم كارطه ما كانتش في ذاك الوقت سا سي ان اناكرونيزم غتقول لي علاش غادي نقول لك سي بور دوني ان كادر كونتمبوران بور مودرنيزي هاد ليستوار هادي راه قلنا كتنتمي لا تراجيدي مودرنيزي دونك جوي او كارت لي كارت كانوا كيلعبوا كارطه ما كانتش قبل من الميلاد لوركستر واش كانت عندنا اوركسترا قبل من الميلاد اونتيكير كانوا ناس اللي هما البازارات كيحتفظوا على الاشياء اللي هي اثريه المآثر راه هما اللي بالنسبه لنا حنا مآثر اما هما شنو كان قبل منهم باش يكونوا هما عندهم مآثر تريكوتي واش كانوا داك القطبان عاوتاني والعيالات كيصاوبوا الصوف كيصاوبوا تريكوات تريكوتي لو فان روج واش كان عندهم الشراب الاحمر مثلا ديال لي كوار واش كان عندهم هذا الشراب هذا لو فان روج دو زيبوك هنا دولينا هذا الشخص هذا دولينا لو برولوج دولينا على جوج ديال الاوقات جوج ديال العصور فالعصر ديال الحرب ديال لا غير اونتر لي دو فرير والعصر ديال
كرايون ديال الملك ديال الكرايون وفي القانون ديالو. ففي العصر ديال لاكير فهو ركز لينا على انهم كانوا عندنا دو فخير وكان بيناتهم واحد القانون، وهذا القانون هو انه خاصهم يحكموا كل واحد يحكم من بعد الاخر اتور دو رول بور اون اني. ولكن اتيوك اللي كان هو الاخ الاكبر خدا الحكم من بعد عام. Elle a refusé de céder le pouvoir à son frère. فهو رفض انه يعطي الحكم للاخ ديالو. هادشي اللي ادى انه الاخ ديالو يدير عليه حرب، وحرب اللي غادي تكون فخاتريسيد اللي غيموتوا فيها الاخوه، غيقتلوا بعضياتهم. ف كرايون غادي يقول لنا على انه اتيوك اللي غادي يوصفوا لنا بانه لو بون فخير، وانه غيدير ليه مراسم دفن. فركزنا على لو بون انه كان اخ اللي هو صالح جيد صالح. و بولينيس اللي ركز عليه بانه كان لو فوريان لو تريتر كوا دوتر لو فوريان لو تريتر اي لو فويو. فركز عليه بهاد ثلاثه ديال لي زادجيكتيف. فهنا وانه منعوا من الدفن، ولا انه اي واحد حاول يدفنه فهو غادي يتعاقب بالموت. وهنا كتسالي هاد لابارتي هادي غادي نكون عطيتكم كاع العناصر اللي ممكن تحتاجوها الا تحطت لكم في اون ايفالواسيون او لا في ان اكزامان. فديريكتومون عندكم جميع الاجوبه باش تجيبوا دي 20 sur 20. دونك ما محتاجش انه تقلب على حاجه اخرى من غير هذا الشيء. بغيتو تعرفوا فين كندوزو لي كور دو سوار، بغيتو تعرفوا فين كندير اولا دي كور انديفيدوال اي بارتيكولير، مرحبا بكم. تقدروا تتصلوا بيا في 0676 12 77 00 ونعطيكم رونديفو في اون اوتر فيديو. وبارطاجيو وتابوناو في لا شين اي او ريفوار.